اخي حاج قر ولعي ورغي، شو بدك من الاخر؟ فهمني شو المطلوب؟ اخي بدي اطلع رجال قدامها للمخلوقه، بدي اياك تاكل قتله مني. شو عم تحكي؟ لا لا، انا هذا الحديث مالي فيه بنو، ما بتزبط معي ابدا. لك الله يخليك، بعطيك اللي بدك اياه، مشان الله لك، مو انا رفيقك يا زلمة. اللي بدي اياه اللي بدي اياه. اطلب وتمنى، اطلب وتمنى، بس خليني احقق هالموضوع. ها طيب ماشي. ليك انا بكره رح وعدها واطلع انا وياها مشوار، ببعث لك انا بس بدي اطلع بتلاقي لي انت بالشارع وبصير اللي بدنا اياه. ايه بس دقيقة، الله يرضى عليك. شو؟ تروح تعمل لي حركات زيادة وتبض لي مراجل جنبي وتعمل اذا بتنكشني نكشة بالغلط زيادة انا دقيقة بيفصل عندي الهاوس. ها لك يا حبيبي نكشة زيادة نكشة ناقصة، انت رح تاخذ اللي بدك اياه وفوق وحبة مسك. ايه بس انا عم حذرك. ايه خلص مثل ما بدك. ماشي تكرم يا اتفقنا؟ احلى شريك. مالي.